يلا نعمل مع بعض فراخ كنتاكي في البيت خطيرة، والوصفة سهلة جدا النهاردة ومن غير ما تتبليها باليوم في التلاجة، وهتطلع معاكي مقرمشة من بره وطرية من جوه، وتنسي بقى انك تشتريها تاني من بره. وهنعمل مع بعض كمان الرز الريزو. ولو اول مرة بتشوفي قناتي انا مطبخ يسر، اعملي اشتراك ولايك وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، واعملي شير كمان. ويلا بينا نبتدي. هنا معانا دبابيس الفراخ، ومعايا الحتة اللي هي بتبقى فوق كده من دبابيس الفراخ دي انا قطعاها منها. وطبعا بتبقي غسلاها كويس وبتبقي مصفياها. هنا بقى ميه مغليه على النار. هنعمل ايه؟ هنسلق الفراخ عشان احنا قلنا مش عايزين ننقعها باليوم وبالاتنين ونحطها كده في التتبيله ونحطها في التلاجة، لا، احنا هنسلقها على طول. هنا الميه غليت معايا، حطيت البهارات بتاعتنا. حطينا ملح وفلفل اسود وتوم باودر وبصل باودر، وحطينا بابريكا وورق لورا وبهارات فراخ وكركم وكاري وشطه لو انت حابه تضيفيها الشطه الحمراء. وبعد كده غليت وضفنا كده الفراخ زي ما انتوا شفتوا، او الدبابيس بتاعتنا ضفناها. هتاخد تسويه معايا من 20 ل 25 دقيقه، وانا مش عايزاها تسويه كامله ليها. وبعد كده هنصفيها، فهنحطها كده في مصفاة الصفة ونركنها بقى على جنب. ونشوف بقى هنعمل ايه. هنعمل هنا مع بعض بقى الصوص بتاعنا بتاع الفراخ والرز الريزو اللي هنعملها بيه. هنا معايا نص كوباية من الكاتشب، عليها معلقة كده من المستردة، وحطيت معلقة صغيرة من الخل، ومعلقة كبيرة كده من الصويا صوص. وهنضيف كمان مع بعض هنا عسل اسود، كام معلقة كده من العسل الاسود. ولو عندك كمان بابريكيو ممكن تضيفيه، ده بقى بيودي الصوص بتاعنا ده والطعم كده وريحته في حتة تانية خالص، بس انا هنا ما كانش عندي. فاستكفينا بقى بكل بالمكونات اللي احنا ايه حطيناها، وبرده طعمه كان خطير. بس البابريكيو بيخلي له طعم احلى كمان. هنا هنضيف بقى، ضفت كده رشة بسيطة من الملح. هنضيف بقى توم باودر وبصل باودر. هاخد كمان هحط كده نص معلقة صغيرة من البابريكا. وهبتدي ان انا اقلب كل المكونات دي، وده كده شكل الصوص بتاعنا. هاخد بقى منه كده حوالي ربع كده على جنب، وهنشوف دلوقتي هنعمل بيه ايه. دلوقتي احنا هنعمل مع بعض الرز الريزو بتاع الفراخ كنتاكي بتاعتنا. النهارده هنحط كده الحله على النار وفيها زيت هيسخن معايا. هنزل ببصلايه صغيره هقلب فيها لحد ما تدبل حاجه بسيطه، مش عايزاها تصفر قوي معايا. وهنا معانا البهارات ملح وفلفل اسود وتوم باودر وبصل باودر وبابريكا وكركم وكاري. وهنا حطيت مرق الدجاج مكعب كده من مرقه الدجاج. وهبتدي ان انا هقلب كل المكونات دي مع البصل كده والزيت وريحة التوابل كده تبان معايا، اشم كده ريحتها. هكون انا بقى مجهزة كده الصوص بتاعنا اللي احنا قلنا عليه اهو. هبتدي ان انا هضيفه وهديله كده تقليبة. وهكون غاسلة طبعا الرز ومصفياه، والرز هنا بتاعنا اللي هو الرز المصري العادي. انا مستعملة هنا كوبايتين من الرز. طبعا غسلته وصفيته وابتديت ان انا احطه، وهديله بقى كام تقليبه كده مع كل المكونات اللي احنا حطيناها. الرز كده يتغلف بالصوص اللي احنا عملناه وبالزيت وبكل حاجه كده زي ما انتوا شايفين شكله. بعد كده هكون غاليه ميه كده اهيت، وهنزل على الرز بالميه المغليه. لكل كوبايتين من الرز يعني دول كوبايتين رز عليهم كوبايتين من الميه وحبه صغيرين. واهم حاجة المية تبقى مغطية كده سطح الرز بتاعنا بحاجات بسيطة زي ما انتي دلوقتي كده هتشوفي. انا هنا بصراحة غليت المية وما يعني ما عيرتش بقى مية ولا حاجة، انا بحط يعني على طول زي ما انتوا شايفين احط واقلب كده الرز بالمية، وبشوف كده بالنظر انا هو محتاج ميه قد ايه وبحط له. بس انت بقى يعني لو بنوته بقى واول مره تخش المطبخ، اعملي زي ما قلت لك. لكل كوبايه كوبايتين الرز المصري بتاعنا العادي عليهم كوبايتين من الميه وحبه كده صغيرين بس. هنا بقى كانت المية اتظبطت وغطيته، وبعد كده ابتدى ان هو يغلي بقى معايا الرز بالمية كده ويتشرب. هبتدي ان انا هديله كام تقليبة كده، وبعد كده هروح مغطياه وموطية عليه النار خالص واسيبه بقى لحد ما يستوي. هنا بقى هنعمل الكفر الخارجي لفراخ كنتاكي بتاعتنا. كوباية ونص من الدقيق،
هتبقى عليها نص كوباية من الفيجيتار وربع كوباية من النشا. ونفس البهارات اللي حطيناها واحنا بنسلق الفراخ هنحطها عليها، ملح وفلفل اسود وتوم باودر وبصل باودر وبابريكا والشطة، وهنحط كركم وكاري وبهارات فراخ. حابة بقى تضيفي الشطة براحتك تخليها كده كريسبي، ممكن مش حابة براحتك برضو. وهناخد بقى الشوربه احنا هنا اهوت هنستعملها برضو، ما احنا طبعا ما رميناش الشوربه بتاعتنا ولا حاجه، اخدنا منها كده حبه، وهنضيف حبه بقى من الدقيق والبقسماط اللي احنا عملناهم كده مع بعض وحطيتهم كده على الشوربه. هبتدي اخد بقى الدبابيس بتاعتي كده وهحطها في الشوربه واروح مطلعاها وحطاها في الدقيق والبقسماط كده والنشا زي ما انتوا شايفين، وارجع احطها تاني. وما تضغطيش على الفراخ، يا دوب كده بس على الدبابيس كده زي ما انت شايفة كده الشكل. تمام. وارجع بقى اكرر الحكايه دي كذا مره كده زي ما انتوا شايفين، يعني كم مره في الشوربه، وبعد كده اروح مرجعها في الدقيق تاني واروح مرجعاها تاني زي ما انتوا شايفين، يعني حوالي كده 3 مرات. واول ما تعمليها على طول تاخديها وتحطيها على النار على طول تقليها، علشان تطلع معاكي كده مقرمشه وحلو. زي ما قلنا اهو، مرة في الشوربة، وبعد كده على الدقيق، ومرة تاني في الشوربة، وبعد كده نضيفها تاني كده على الدقيق. وبايديكي كده بتروحي عاملة الدقيق عليها كده زي ما انتوا شايفين، والبقسماط والنشا اللي حطيناه، وما نضغطش عليها، وارجع تاني احطها وارجعها تاني برضو في الدقيق. هنخلص بقى كله كده بنفس الطريقة، كل الكمية بتاعت الدبابيس بتاعتنا النهاردة بنفس الطريقة. ودي احلى فراخ كنتاكي هتعمليها في البيت وهتاكليها احلى من بره بكتير، ومن غير بقى ما تتبليها وتحطيها في الفريزر في التلاجة معاكي كتير، هتطلع معاكي في منتهى الجمال ومستوية وما فيهاش دم ولا فيها اي حاجة. اهو بصوا برضو رجعتها هنا تاني. هنخلصها بقى كده ونشوف مع بعض هنعمل ايه. بصوا خلاص كده تمام، بقت خلصت معايا. اخدها بقى على الزيت كده على طول، زيت على النار ويبقى معايا سخن، والنار تبقى اقل من الوسط، حاجات بسيطة، ولا هي هادية قوي ولا هي عالية قوي. وهبتدي بقى ان انا هحط كده الدبابيس بتاعتي تاخد لون على اول جنب، وهبتدي ان انا انقلها الجنب التاني. وطول ما انت واقفة بعد ما تنقليها الناحية التانية برضو تفضلي تقلبي فيها يمين وشمال عشان تبقى مستوية معاكي وتطلع معاكي حلوة، وما يبقاش فيها دم ولا يبقى فيها معاكي اي حاجة. خلاص كده انا حمرتها اهي وطلعتها، وهطلعها على مصفى مش ورق مناديل عشان تبقى محتفظة كده بالقرمشة بتاعتها. وده الصوص كده اللي كان باقي بقى معانا. وهنا الرز اهو بصوا شكله بقى وجماله بعد ما استوى. وطبعا الفراخ انا هكملها بقى ودلوقتي هنشوفها برضو معانا. بصوا هنا الرز بقى بتاعنا بقى شكله عامل ازاي، والطعم بتاعه خطير في منتهى الجمال. هنا خلاص بقى حطيت الرز والفراخ بتاعتنا بتاعت كنتاكي النهارده اهي، والصوص بتاعنا في منتهى الجمال النهارده. الاكله بتاعتنا حلوه قوي، بصوا الصوص وجماله. وبصي هنا بقى هنحط كده شويه على الرز الريزو بتاعنا اهو. الاكله دي حلوه قوي، وهتنسي ان انت تشتريها تاني من بره وتكلفك قد كده. لا، هتعمليها في البيت وولادك هيحبوها جدا. بصوا جمال الرز بقى بالصوص كده. ودلوقتي هنفتح بقى الفراخ مع بعض وهنشوفها من جوه قد ايه هي مستوية وفي منتهى الجمال، ومقرمشة من بره وطرية جدا من جوه. بصوا الجمال بتاعها. دي كده الدبابيس. وهنا ديت الحته اللي هي كانت بتبقى في الدبوس لما قلت لكم في اول الفيديو ان انا قطعتها وعملتها. ايه رايكم؟ يا رب النهارده يكون الفيديو عجبكم، ولازم تجربوا الطريقه الحلوه دي.